أنا خلقت تهاجر. بيي فل قبلي وبيو قبله. ما بقى لي شي هون. المي مسممة والهوا، بس هالمحل ما بفلتك بسهولة. وهم حلو كتير بتحسه حيتحقق، بس ما بحياته بصير. بيغريك، بيوعدك بأحلى صور، بعدين بيقلك تنطر شوي، انطر شهر أو كم سنة، فجأة بتلاقي حالك كبرت وأحلى سنين بحياتك قضيتهم ناطر، وصرت إنسان حائد ماشي عابس مثل كل الناس حولك. هيدا الجحيم. بس يعني ليش ما بدك تسافر؟ صح لي سافر bro، ما اهلي كبار بالعمر، بيهم 85 سنة يا زلمة، شو بدي سافر؟ كيف بدك تضل عايش هون يا bro؟ كيف بدك تشتغل؟ كيف بدك تعمل؟ عشان امي bro عندها ناضور بعد يومين، مين بده يبقى مع بيي؟ بيي قولوش خلق على رغيف الخبز السخن. بطل معنا قداحة احنا يا زلمة قشري. حدك لنا سنارة معه bro. ايوه بيتصيد من قبرص هو قاعد هون. بس في لحظة رح تفهم انه قدرك مش هون، قدرك قدر ملايين الناس اللي فلت من 1000 سنة. تضب كلاكيشك وتترك البلد الوحيد اللي حبيته ما حبك. كل شتلة وعدتها انك تسقيها، كل حيط حافر عليه اسمك، وكل رفيق بيعرف لغتك وبيشكي همك. هيدا قدرك. شيل بساينتي ما بتشبع بساينتي بالبيت bro. روح جيب لك سمكة مثل الخلق bro. هلا وحدة مليفة لعيونك. غدا مش دسر. مثلي مثل هالبلد أنا مسمم، مثل بيي وبيو قبله. أنا خلقت أترك بيتي.